السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرونسي. إذا إن شاء الله غادي نكملو فين وصلنا في آخر صفحة في لغة دو فرونسي. وصلنا في الصفحة 19. اوكي، بحال ديما غادي نقراو النص اللي هو عبارة عن بويم، قصيدة شعرية أو شعر، وغادي نشرحوه وندوزو لي كيستيون. Écouter, s'exprimer. Objectif. Lire et comprendre un poème. S'initier à la lecture expressive d'un poème. Lire une poésie de manière expressive. نقرأ القصيدة الشعرية بطريقة معبرة. Quand nous étions tous ensemble. Quand nous étions tous ensemble sur nos collines d'autrefois, où le cours, où le buisson tremble, dans la maison qui touche au bois. Elle avait 10 ans et moi 30, j'étais pour elle l'univers, oh, comme l'herbe odorante, sous les arbres profonds et verts. Elle faisait mon sort prospère, mon travail léger, mon ciel bleu. Lorsqu'elle me disait mon père, tout mon corps s'écriait, mon Dieu. À travers mes songes sans nombre, j'écoutais son palais joyeux, un mot France éclairé dans l'ombre à la lumière de ses yeux. يعني هنا قرينا النص البويزي وغادي نشرحوه ان شاء الله. غادي نشرحوه ان شاء الله. قال لك مين كنا كنعيشو مجموعين في الاعالي، وفين كانت يدوز الماء، ولو بويسون ترومبل، والاشجار البريه تتحرك في واحد الدار اللي كانت كتقيس الخشب. انا ما كيهضروش من ديك الدار في الخشب، ولكن كيهضروا في الغابه، يعني كيهضروا على الغابه، يعني الدار اللي تلامس المنزل اللي يلامس خشب، يعني بحال الدار اللي كاينه في الغابه. هادشي بغا يخص هادشي اللي كاين هنا في الصوره انتما كتشوف. قال لك هي كان عندها 10 سنين وانا عندي 30. كنت بالنسبه ليا الكون بحال واحد الربيع اللي كيعطي واحد الرائحه تحت الاشجار العميقه والخضراء. كانت تجعل قدري المزدهر. كان العمل ديالي سهل والسماء زرقاء. وكانت مين كانت كتقول لي يا بابا مون بير، يعني بابا، كان قلبي كيقول يا الهي. هنا عبور باحلامي اترافير ميسونج سون نومبر. عبور باحلامي بدون عدد. كنت كنتصنت الكلام الفرح. اما فرونسي كيغي دو لومبر وجباتي تضاء في الظل على لوميير دو سيزي بضوء عينيا. انا شرحت لكم النص بحال ديما. دابا راكم فهمتوا النص اش كيهضر. دونك كيهضر على واحد القصه ديال واحد الاب مع بنته. دونا لي كيستيون بحال ديما. هنا قال لكم فيكتور هيغو لي كونتمبلاسيون 1856، يعني اللي كتب هذا النص هذا هو فيكتور هيغو. سنعرفوا بعدا شكون هذا الشخص اللي كتب هذا النص. فيكتور هيغو انا نجبدو لكم. Victor Hugo est un poète, dramaturge, écrivain et dessinateur romantique, né le 26 février 1802 à Besançon et mort le 22 mai 1885 à Paris. Elle est considérée comme l'un des plus importants écrivains de langue française. Elle est aussi une personnalité politique et intellectuelle engagée qui a eu un rôle idéologique majeur et occupe une place marquante dans l'histoire des lettres française au 19e siècle. فيكتور هوغو هو شاعر وكاتب مسرحي روائي ومصمم رومانسي. ولد 26 فبراير 1802 في بيزانسون، وتوفي في 22 مايو 1885 في باريس. يعتبر من أهم كتاب اللغة الفرنسية، كما أنه شخصية سياسي ومفكر ملتزم. كان له دور إيديولوجي كبير ويحتل مكانة بارزة في تاريخ الحروب الفرنسي في القرن 19. يعني أنا كتبت لكم هذا باش تعرفوا هاد الشخصية اللي غادي نهضروا عليه في هذا النص هذا شكون هو. هذا ما كان ماشي حاجة ضرورية، ولكن باش تاخذوا واحد الفكرة عامة وصافي. يلا ندوزو دابا الكيستيون. قالك جو بسيرف اي جو كومبرون. كي لوتور دو سو بويم؟ من هو كاتب هذه القصيدة الشعرية وهذا الشعر؟ ديما البويم كيكون لتحت، يعني ديما لوتور اعتذر، ديما لوتور كاتب ولا الفكرة العامة ولا السورس تكون لتحت. يعني كي لوتور دو سو بويم؟ فيكتور هيغو.
جاوب. انا مخرج هادشي بلاتي. ها هو. لوتور دو سو بويم اي فيكتور هيغو، يعني الكاتب ديال هاد الشعر هو فيكتور هيغو. السؤال الثاني قال لك qui est le titre de recueil dans lequel il figure. De quelle année date-t-il؟ اش مجموعة كينتمي لها؟ هنا كيهضروا على فيكتور هوغو لي كونطومبلاسيون. هاد لي كونطومبلاسيون هو مجموعة ديال القصائد اللي كان كيكتب هو، هما عبارة عن شعر طويل، تكون واحد الشعر طويل، قصيدة شعرية طويلة بزاف، وتكون ما عندهاش عنوان، ولكن العنوان هو اللي تيكون في واحد السطر بوحدو بحال هذا هو كيسمى العنوان. حنا عادة كنعرفوا بأن العنوان تيكون هنا، هذه معروفة. ولكن بالنسبة لفيكتور هوغو هاد الشخص هاد اللي هضرنا عليه، العنوان في هاد القصايد هادو كيديرهم في الاول السطر. اتفقنا؟ انا على ما فهمت. يلا قال لك اش من مجموعة كينتمي لها؟ كينتمي هو هادشي كتبو في واحد المجموعة سميتها لي كونطومبلاسيون. هاد لي كونطومبلاسيون هاد القصائد هما العنوان اللي كيبدا بهم، حتى كنت كنشرح لكم دابا. دو كيل اني دات-t-il؟ اش من التاريخ؟ 1856. نديرو لي تيتر دو recueil et figure et les contemplations 1856. السؤال التالت قال لك كونيتي دوطخ اوفراج دو سيت اوتور؟ واش كتعرف شي كتب وحده اخرين كتبهم هو لو سيت اوتور؟ هنا اوتر اوفراج دو سيت اوتور سون لي ميزيرابل، لو ديرني جو دان كونداني. هادو حوايج الاخرين اللي كتبهم هو، يعني نقدر نقول لك مثلا قصص ولا روايات شحال بحال هكا هو كتبهم. على بيان كومبيان دو ستروف كومبورت لو بويم؟ شحال من ستروف كيتكون البويم شارو؟ حنا كنعرفو ستروف هو هذا ستروف، هذا ستروف، هذا ستروف، هذا ستروف. شحال من ستروف كيتكون البويم يعني الشعر؟ نديرو هنا نجاوب. لو بويم كومبورت 4 ستروف، يعني هاد الشعر هذا كيتكون من 4 ستروف اللي هما هادو. ندوزو للسؤال الاخر. كيل ايبوك لو بويت ايفوك-t-il؟ كيل ايبوك لو بويت ايفوك-t-il؟ يعني بغا يقول لنا هنا كيل ايبوك، اش من عهد ولا اش من جيل اللي كان تكتب فيهم هو هادشي. ليبوك ايفوك لو بويت اونتر 1 و 4 سيكل، يعني من القرن الاول او القرن الواحد الى القرن الرابع كان كيكتب فيهم هو هاد الانواع ديال الابيات الشعريه. صافي. سادسا دو كي بارل-t-il؟ كيل سون سي سونتيمون انفير سيت بيرسون؟ علاش كيهضر؟ وشنو هما الاحاسيس؟ سي سونتيمون هما الاحاسيس. كيل سون سي سونتيمون انفير سيت بيرسون؟ شنو هما الاحاسيس تجاه هاد الشخص هذا؟ هنا نجاوب. اي بارل دو سا في، كان كيهضر على بنتو. سي سونتيمون انفير سيت بيرسون، احاسيس تجاه هاد الشخص هذا. لا جوا هي الفرحه، اي لو مونك دو سا في، يعني لا جوا هي الفرحه وكان محتاج لبنتو حيت بنتو بحال خسرها. ملي كيهضر لنا هنا بحال بنتو وقعت ليها شي حاجه وخسرها ولا كيكتب عليها. دونك لا جوا اي لو مونك دو سا في. سابيان كو ريبريزونت لو فير ايزولي بارابور او بويم؟ ماذا يقدم لنا هذاك البيت الشعري اللي مفروق على البويم اللي بوحده؟ هو هذا. كون نو زيتيون توس انسامبل، هذا كيسمى لو فير ايزولي، يعني البيت الشعري المنعزل يعني اللي كاين بوحدو. لو فير ايزولي بارابور او بويم ريبريزونت لو تيتر. اللي قلت لكم بان هذاك البيت الشعري اللي منعزل الشعر كيتسمى له تيتر العنوان. وكيف قلت لكم الفرنسيه ديما العناوين كنلقاوهم هنا، ولكن بالنسبه لهذا الشخص هذا اللي فيكتور هوغو فاش كان كيكتب الابيات الشعريه كان كيبدا بالعنوان لو تيتر اللي هو هذا. صافي. راه ندوزو دابا. Je lis le poème. Lis le poème de la manière la plus expressive possible en essayant de transmettre les sentiments du poète à ceux qui t'écoutent. يعني هنا يلا لك تخيرها تقراو البويم مزيان، تقراو تعاود وتقراو باش يكون بطريقه مسموعه وتحس انك كتقول واحد الاحاسيس، واحد كتخرج واحد الاحاسيس من قلبك، يعني كتقول بواحد الطريقه بحال طريقه الشعراء تقريبا، يعني كتقول بويت من اعماق قلبك بطريقه. Quand nous étions tous ensemble, quand nous étions tous ensemble sur nos collines d'autrefois, où le cours, où le buisson tremble,
دون لا ميزون كي توش بوا. انا عطيتكم مثال بحال كتقرا بواحد الطريقه يكون مسموعه وتخرج هذوك الاحاسيس اللي هو كان كيهضر فيهم على بنته. صافي. نزول للسؤال الثاني. Que ressens-tu à l'écoute ou à la lecture de ce poème؟ بالمرش كلمه ما كيبغيوش يخرجوا، ما عرفتش علاش. كو ressens باش كتحس انت من خلال الاستماع لهذا البويم هذا؟ يعني انا كتبت Je ressens de la pitié كنحس بالحنان والشفقة envers فيكتور هوغو تجاه الشخص هذا اللي هو فيكتور هوغو qui a perdu sa fille اللي خسر بنته. صافي. ندوزو دابا الصفحة الموالية اللي غادا تكون الصفحة 20. المهم كيف ديما الا في حالة تطفى الفيديو ما كملش بسبب ستوكاج علح ورقة بقى راه كمل ليا راه مزيانة. هنا écrire objectif rédiger un compte rendu de lecture, rédiger le compte rendu d'un événement d'un spectacle, rendre compte de ses lectures. Les volcans racontés aux enfants par Hélène Montard. Même si la présentation est un peu monotone et les mots scientifiques pas très bien expliqués, ce livre pourrait être utile au CDE pour nous aider à préparer un exposé. Célis 2 ans, Paris, جيو ادو نيميرو 2 اكتوبر 2002. النص كيهضر على العنوان بعدا البراكين، يعني البركان البراكين اللي تحكاو من طرف الاصدقاء، يعني من طرف دراري اللي شافوا شي مناظر ولا شي حاجه عندها علاقه بالبراكين وعاودوا اليوم في واحد الكتاب اللي ساعدنا باش نلقاو لي زيكسبوزي مواضيع. هادشي اللي كاين في النص الاول. هنا نيكو ساتروس par Évic Boissy. Le jour où Yannick a acheté cet oiseau, elle ne se doutait pas qu'il deviendrait aussi grand. Or, ça devient difficile de le cacher à son père. J'ai adoré ce livre très émouvant. Elle est super. Mathieu, 13, 11 ans, cours, j'ai eu ado numéro 11, juillet 2003. Donc, هذا النص هذا كيهضر بان شي واحد سميتو يعني كشرا واحد العصفور وما عمره ما كان كيفكر يعتقد بان داك العصفور غادي يكبر، ومن كبر اضطر انه يخبي على باه. وكان صراحه واحد الكتاب اللي زوين. فهمنا دابا النصوص بحال ديما. ندوزو دابا لي كيستيون. دو سون تيغي سي تكست. دو سون تيغي سي تكست. من اين ماخوذين هاد النصوص؟ راه فاش نقولوا دو سون تيغي سي تكست ولا دو اتيغي سو تكست ولا كي لا سورس دو سو تكست، راه هي المصدر. يعني كنمشيو للاخر ديال الكتاب جيو ادو فيما تسمى دو اتيغي سو تكست ولا دو سون تيغي سي تكست ولا كيلي لا سورس دو سو تكست، ما هو المصدر النص، كتمشيو للاخر ديال الكتاب ولا للاخر ديال النص. صافي. نا Qui sont les auteurs de ce texte? Sur quel sujet écrivent-ils? شكون هما الكتاب ديال هذا النص؟ واش الموضوع اللي كتبوا عليه؟ هنا relève les indices qui montrent que ces textes sont destinés à des adolescents. جبد لي الاشارات اللي كيدلوا بها النصوص كيهضروا على les adolescents مراهقين. ندوزو لي ندوزو لي ريبونس الاجوبه. ها هو. Ces textes sont tirés جيو ادو. هاد النصوص مأخوذين من جيو ادو. سؤال ثاني قال لك les auteurs de ce texte، يعني شكون هما الكتاب ديال النص؟ sont Céleste et Mathieu. يعني Céleste و ماتيو. les sujets qu'ils écrivent les volcans. الاول كيهضر لي فولكان براكين، والثاني كيهضر elle a acheté un oiseau et elle a caché à son père. يعني كيهضر على شي واحد شرا واحد العصفور وخباه على باه. هادو هما اش كيهضر هنا النصوص. السؤال الثالث تيقول les indices qui montrent que ce texte sont destinés à des adolescents. هنا واحد عنده 2 ans والاخرى عندها 13 ans، يعني 12 عام و 13. هادو هما لي دات اللي كيدلوا على انهم دي زادوليسون. دابا غيديجي لو كونت روندي دون مانيفيستاسيون. غادي نحروا ولا غادي نكتبوا واحد كونت روندي ديال شي مضارة ولا محاضرة على حسب. هنا بعدا اول حاجه خصنا نعرفوا بعدا اشنا هو الكونت روندي وناخذوا عليه فكره عامه على الكونت روندي باش تعرفوني اش كنقول لكم. Définition d'un compte rendu. Un compte rendu est un document qui permet une fois ou une réunion ou un événement achevé de prendre connaissance de la teneur des propos qui ont été échangés ou des constats qui ont été dressés.
التقرير هو عبارة عن مستند يسمح بمجرد انتهاء الاجتماع والحدث معرفة محتوى الكلمات التي تم تبادلها أو النتائج التي تم وضعها. يعني باختصار بصفة عامة الكونت روندو هو تقرير كنكتبو فيه الأحداث اللي وقعوا أي حاجة كيف ما كانت. دا هو الكونت روندو يعني من الآخر. داكوغ دونك هنا غادي نقراو هاد النص هذا وغادي نشرحوه وندوزو لي كيستيون بحال ديما. Voici le compte rendu d'une manifestation culturelle et scientifique. L'Institut français de Tétouan, en collaboration avec différents partenaires, a organisé un colloque intitulé de la science à la conscience. De nombreux universitaires français marocains y ont pris part et il est intéressant de noter qu'après l'inauguration officielle à laquelle ont assisté plus de 200 personnes, une centaine de participants ont régulièrement était présent pendant tous les travaux. D'après la lettre de la coopération française au Maroc février 2003. النص كيهضر على ان واحد المؤسسه الفرنسيه في تطوان دارت شراكه ولا تعاقد مع بزاف ديال الشركاء اللي نظموا واحد كتاب ولا واحد المحاضره ولا واحد المناظره اللي سموها الماء العلم في الوعي. الماء العلم في الوعي. دونك اللي كانوا شاركوا فيها بزاف ديال لونيفرسيتير فرانسيز اي ماروكان، بزاف ديال المدارس ديال الفرنسيين فرنسا ومغاربه، وكان الاهم ديالهم انهم بحال يرشحوا تقريبا 100 شخص باش يشاركوا في هذه المظاهره هذه ولا هذه المناظره. صافي راه متنقولوش مظاهره هي مظاهره ديال الشوارع اللي كتعرفوا نتوما خراج والضرب، لا، مظاهره بحال واحد المواضيع اللي كتناقش بين عامه الناس كتفاعل اراء وافكار هذا هو يعني الكونت روندي. كنبغيش ندخل في الديتاي بزاف باش ما نتلفكمش. و سيت مانيفيستاسيون سيتي ديغولي. هاد المانيفيستاسيون امتى كانت او يعني لو ليو المكان سيغ كي سوجي اتيل بورتي اش من سوجي علاش كتداوي اش كتهضر كاين الاوغان شكون اللي نظمها كي سون لي بارتيسيبون شكون هما المشاركين. دول les questions. Cette manifestation s'est déroulée à Tétouan. Cette manifestation date في Tétouan. Elle a porté le sujet le compte rendu d'une ou كتهضر على le compte rendu d'une manifestation. وتايتن c'est l'institut français qui a organisé le compte rendu. هذيك المؤسسة الفرنسية هي اللي نظمات هذاك نشوف هنا هي اللي نظمت هاد الكونت روندو. والمشاركين هما لي زونيفرسيتير فرونسي اي ماروكان. صافي انا نخرج لكم دابا ندوزو الكونت روندو ريديجي الكونت روندو ديال مانيفيستاسيون. دابا غادي نعرفو كيفاش نصيبو داك الكونت روندو. حنا قلنا كونت روندو هو عباره عن رابور ولا تقرير. كيفاش غادي نصيبوه؟ هو عنده مراحل ديالو بحال اي حاجه. كاين بزاف ديال النماذج ولكن انا اخترت واحد النموذج اللي غادي يكون مثال وغادي نوريكم كيفاش تصيبوا هذا الكونت روندو. ماشي هنا ماشي هذا. اولا خصكم تعرفوا بان الكونت روندو ولا التقرير اللي حنا غادي نكتبو على اي موضوع اولا تيكون فيه العرض، تكون في المقدمه وتكون فيه العرض، بجوج الحوايج المقدمه والعرض. دونك المقدمه والعرض شنو كنديروا فيهم؟ هما في المقدمه باش نسال عليكم سو تيكست انوتيل يعني كنكتبوا عنوان النص، تنديروا لو تيكست سينوتيل كنكتبوا قدام عنوان النص، وكنقولوا ايتان تيكست والنوع ديال النص، وكنديروا الى اي تيكست تري دو يعني مصدر النص. اتفقنا؟ يعني باش نصيبوا هذا الكونت هذا روندو في المقدمه كنطرحوا العنوان ديال النص، كنعطيو العنوان ديال النص والنوع ديال النص والمصدر ديال النص. راه شي حاجه ساهل وغادي يجيكم صعيب حيت تدرس اول مره وباقي جا، ولكن تدربوا يجيكم ساهل، ما فيش شي حاجه صعيبه. داكوغ.
هادشي اللي كاين هنا في المقدمة، هادشي اللي كاين في المقدمة. دونك ندوزو لحاجة واحدة أخرى. المهم كيف قلت لكم هادو هما المقدمة والعرض، كنعطيو الرأي ديال هداك الكاتب ولا جورناليست ولا صحفي على حسب. هنا كاين واحد خصني نوريها لكم هنا. بالنسبة مثلا فاش نكتبو مصدر النص، على حسب إلا كان مأخوذ من كتاب تنديرو اكستري دو سون نوفر اسم الكتاب. دون لي زيديسيون دار النصر المدينة، هادي إلا كان مأخوذ من يعني إلا كان المصدر مأخوذ من كتاب. إلا كان المصدر مأخوذ من جورنال يعني جريدة، كنديرو باغي دون لو جورنال. نعطيكم مثال باش تفهمو. باغي دون لو جورنال اسم الجريدة وداتي لو التاريخ. وإلا كان الحالة الثالثة مأخوذ من مجلة، باغي دون لو ماغازين كتب فيه داتي لو. والحالة الرابعة إلا كان مأخوذ موقع إلكتروني كنديرو اكستري دو سيت ويب موقع والتاريخ. هادو علاش درتهم انا؟ هادو درتهم انا فاش كنكتب شي كونت روندو يعني تقرير ديال اي خبر كيف ما كان، ضروري تكون واحد المصدر. ضروري كناخذ واحد المصدر سواء من الجريدة ولا من المجلة ولا من كتاب ولا من شي حاجة بحال هكا. دونك تيكون عنده واحد المصدر ديالو، فهمتوني؟ الا شفتو هنايا الكتوبة هنا بحال دابا انا مثلا هو كنت غندي كيهضر واحد الموضوع هو لا سورس جيو ادو هنا عاوتاني دابخي لا ليكتور. ديما تيكون واحد المصدر كناخدو منو كتاب. من هاد المراحل الاساسيه نوريكم نتوما كيفاش كتبوا كونت غوندي. دابا ندوزو يلا نكملو. انا عطيتكم واحد النموذج الا بلاتي نقرا بهذا السؤال. قال لكم هنا une des équipes sportives dont tu sais les résultats avec intérêt à jouer pour un trophée. Une équipe de ta ville, un club de ton quartier, de ton établissement scolaire, a-t-elle gagné, égalisé ou perdu? Fais le compte rendu du match en insistant sur le moment le plus important. دونك قال لك انت كتبع نتائج ديال واحد النادي ولا واحد الفرقه ولا واحد المنتخب، تبعتي النتائج ديالو وربح شي بطوله ولا شي كاس، سواء في المدينه ديالك ولا في الحي ديالك ولا في المدرسه ولا على حسب. ممكن يكون ربح ولا خسر ولا تإليمينا. دونك انت كتكتب واحد الكونترول واحد التقرير على اهم الحوايج اللي دازو داك الماتش. والموضوع تاعنا تيقول لكم tu as assisté à un film ou à une pièce de théâtre que tu as particulièrement apprécié. يعني شاركتي ولا حضرتي لواحد الفيلم ولا واحد حضرتي لمسرح، تكتب لي واحد كونت روندو ديال ديك الفيلم شنو وقع. دونك انا ما اختارش الموضوع الاول، انا اختارت الموضوع ما اختارش الموضوع الثاني، اختارت الموضوع الاول. دونك انا شنو درت؟ انا درت سو تكست. ديما كنبدا بسو تكست انيتيلي. هذا نموذج ما كاين بزاف نماذج، هذا النموذج بان لي انا سهل انت وخديته. سو تكست انيتيلي كتكتب لها تكتب شي كونت روندو تقريب. سو تكست انيتيلي ها هو العنوان. ريزولتا دان تروفي، انا اختاريت النتيجه ديال واحد الكاس ولا بطوله. ريزولتا دان تروفي ايتي اكري وتكتب من طرف الجورناليست واحد الصحفي. مزيان، هادشي اللي وريتكم انا تماك، هادشي اللي وريتكم انا هنا. ها هي كنديروا لو تكست انوتيل، يعني كتكتب عنوان النص وكدير اتان التكست نوع النص والى اي تكست ماخوذ من المراحل اللي تكون هنا انا قديتهم لي. دونك انا كنبداو سو تكست انوتيلي وكنكتبوا العنوان اللي هو ريزولتا دان تروفي، حيت كنهضروا النتيجه ديال الكاس ولا شي حاجه. ايتي اكري وتكتب من طرف لو جورناليست. كنديروا اباري ان ظهر اباري دون لو جورنال. هنا غادي نهضروا على السورس ديالو، خديناه من الجورنال، خديناه من الجريده. دونك اباري دون لو جورنال رياضه سبور. انا عطيت واحد السميه لهاد الجريده اللي درتها رياضه سبور، تقدروا نتوما ديروا اي سميه ماشي مشكل، الاسماء كتختلف. داتي لو 17 جوان اللي تكتبات 17 جوان يونيو. لو جورناليست صحفي ا اكسبوزي ان ايفينمون هيستوريك. صحفي اللي تكلم لينا على واحد الحدث تاريخي كي ايتي لو ريزولتا دان تروفي، اللي كان النتيجه ديال الكاس بور انفورمي، اللي كيعلمنا على لي جون كيون ايمن، اللي كيعلمنا على الناس اللي متبعين هاد الكره هادي. صافي هنا كيف قلت لكم ساهل، كديروا سو تكست سينيتيل اسم العمل العنوان ديال النص ونوع النص ومصدر النص والتواريخ. وهنا درت دون سو تكست لو جورناليست ا انفورمي سور لو تروفي دان كلوب الا كومونسي. وهنا درت بان النص ان هذا النص هذا كيهضر عليه واحد الصحفي اللي غادي يخبرنا على
الكاس ديال واحد النادي، وبدا لينا هنا غادي نعطيو 3 الحجج. هنا غادي نعطيو، واخا الموضوع شويه ما بغيتش نحط فيه الكونت روندي كريتيك وفي هيستوريك وفي بزاف، دونك هنا غادي نختارو غير شي حوايج اللي يكون بحال هكا. دونك قلنا elle commence par un bon entraîneur. علاش هذيك الفرقه ربحات؟ انا درت على الفرقه ديالي اللي هي الكوكابيني كوكب مراكش. تقدر انت تختار اي فرقه، نتايا كتدرب تكتب كونتر، ماشي شي حاجه يكون معلومات بصح. elle commence par un bon entraîneur. علاش هذيك الفرقه ربحات؟ لحقيتاش عندها مدرب زوين واعر كوم ميمو المختاري. دوبوي ومن بعد ايزون دي بون ديفونسور، عندهم واحد الدفاع الصلب اللي ما كتدوزوش كره كوم بن شله محمدي وعسوله. عطيتنا اسماء ديال اللعابه باش نبين الحجج علاش ديك الفرقه ربحات. وانسويت اخيرا كاين لونترينور ا بوسيدي اون بي استراتيجي. ومن بعد هذاك المدرب اقترح واحد تشكيله زوينه، وفينالمون اخيرا سو ديغني اغاني الماتش، اخيرا ربح الماتش. يعني هادشي اللي كاين، ماشي شي حاجه صعيبه، هادشي اللي كاين. دونك كتكتب واحد التقرير، كتعطي واحد المعلومات، وكتكتب اسم الكتاب، النوع زعما عنوان النص، نوع النص ماخوذ منين، والتاريخ والمراحل اللي عطيتكم. صافي كتضمنوا النقاط ديالكم. يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه في كونتروندي ولا يقول لك مثلا كتاخذ غير الحوايج وكتكتبهم. هذا ما كان. اذا هنا الفيديو سال لينا في صفحه 19 20، ونلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله.